مفيش كلام اصلا عندنا ضغط. تقول ايه يعني؟ طيب بس مش ده الفيديو اللي اتذاع برضه. ايوه ده اللي اتزعج حاجه زي الفل. حضرتك ايه؟ حد جاي من قدامه ومصوره مظبوط. نرجعها تاني ده بتاع الفون عشان دلوقتي هجيب لك الفيديو اللي طب يا فندم حاجه بالعقل كده، حاجه بالعقل يعني. الفيديو حاجه بالعقل يا فندم. يا جماعه من غير نقاش هنا. يا عمنا مش هنتناقش. لو شيخ هيقلع. لا لا انا اسف. لو شيخ هيقلع مين سؤال يعني؟ استاذ في هوا بص وقت قد ايه؟ في هوا بعدين يا جماعه مش ممكن. استاذ بعدين عشان احنا على الهوا عشان احنا بنعمل حاجه واحده دلوقتي. نبقى محايدين. نرجع بس الجزء ده تاني. احنا بنعمل حاجه واحده. احنا بنعمل حاجه واحده دلوقتي. انتوا هتدونا الدقيقه اظن. ده الفيديو اللي جبت التلفزيون حلوه. ده الفيديو اللي جبت. ده يا جماعه الفيديو الثاني اللي عايز يشوفه. اهو يا جماعه اتذاع. موجود الفيديو الثاني. طب هو على ما اعتقد انه قعد فتره طويله كده قال عليه. ايوه عليك عايزين نفهم السبب يعني لو شيخ يعني لو كده ما لازم شيخ ولا لا؟ بص احنا لازم نتيح مسلم دلوقتي خليه على جنب دلوقتي. كلام في الاصول لو شيخ يعني لو كده. يا جماعه هاني هيتكلم لو سمحت. في حد بيتكلم تقريبا معاكم يعني كل ده عدوا والحته يعني ويفضل كده وقت كده مستني. ايه ده؟ سوري يا عم. ايه قله الذوق دي؟ ايه اللي موقفهم يا جماعه؟ ثواني عاوز افهم حاجه بس. مين اللي كانوا واقفين؟ انت بتصورنا ولا بتصور ايه؟ بتصور، ما انت بتصوره وهو بيصور. انا قلت لك ده كل المعنى اللي معايا. وراح هو يتسجل لو مش مصدقني اهو.